دابا اول حاجه، ملي كيكون عندنا واحد ال centre وكنبغيو انه نجيبوا ليه les clients، la plupart ديال الناس كيديروا واحد الغلط، هو كيطلقوا الاعلان على اساس انهم يجيوهم الناس ويخلصوا نيشان باش انهم يدخلوا انهم يقراو في ذاك ال centre المعين. فهنايا الناس ملي كتشوف الثمن ما كتدخلش، لان كتقول لك مثلا واقيلا هادشي غالي وصافي، نتعلم غير في يوتيوب وندير غير هادي وندير غير هادي، donc الناس ما كتدخلش. mais في الحقيقة الاعلان ما غاديش خصو يكون مديور باش انك تجي تخلي الناس يجيو يخلصوا، خاص يكون مديور الاعلان باش تخلي الناس فقط يجيو عندك ال centre، وديك الساعة فاش غادي يجلسوا وغادي تكون غيدوزوا واحد l'expérience مزيانه تما، غيشوفوا الاساتذة اللي غيقراو، غيدخلوا الوالدين ديال الدراري لتما، غادي يجلسوا حتى هما يقدروا يدويو مع شي واحد اللي مكلف تما. الدراري غادي يدوزوا واحد المدة معاكم مثلا داك ال centre، نقولوا واحد السيمانه، يجيو واحد جوج ثلاثة المرات بالمجان، غيدوزوا عندكم واحد l'expérience، غيتحفزوا، غيفهموا الامور كيفاش غادي يكونوا. ديك الساعات هما غادي يضطروا انهم يخلصوا باش يكملوا على داك الشيء اللي déjà دوزوه في النوبة الاولى. يعني ملي غادي تجي عندي مثلا، نديروا مثلا انا عندي centre باش نقري اللغة الانجليزيه، وغادي ندير الاعلان ماشي باش انني نقول للناس خلصوا باش انكم تقراو الانجليزيه، لا، غادي ندير الاعلان باش نقول للناس مرحبا بكم في الحصة المجانية في ال centre فلان فلاني اللي كاين في البلاصة فلان فلانيه، باش تستافدوا من هذه الحصة هذه المجانية كيخصكم انكم تملؤوا الاستماره. والاعلان ديالك غادي تطلقوا بال lead generation، غادي تخلي الناس انهم يملؤوا الاستمارة وغتستهدف غير ديك المدينة لانه الناس غيجيو حضوري.